السلام عليكم، معكم تدابير عائشة العوضي. اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد الله عليه وسلم. اليوم حابة ندير معكم تدبيرة سهلة مهلة. هنا عندك أي boîte، قصعة، هذه الشقفة، مش عارف أي حاجة تاع boîte. حتى احنا درك الزيت هذا كان جاي على أساس الزيت ما ترموهش، هذاك القديم أنا درته هنا مرة على مرة. يكون عندك الزيت، fermer القصعة نتاعك هادي زيت وخليها ليلة كاملة ولا ليلتين تنقع، وبعدها غسليها هادي مرة على مرة. المهم هذاك الزيت كتدبير، الزيت محروق ما نلوحوهش البرنوبي. وكذلك معلومة، عندنا ال boîte، معنى أي باب كما نقولوا، عندنا شرينا باب أو كرسي بصح ما بنترناش، من الأحسن نديرو بيه نفيرنو.